بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. في إطار الاستعداد الجيد للامتحان الجهوي لسنة 2020. إذن سنتابع في هذه الحصة إن شاء الله تصحيح التمرين رقم 3 من الامتحان الجهوي الموحد لشهادة البكالوريا لجهة الرباط سلا القنيطرة، وذلك بعدما تطرقنا إلى تصحيح مفصل للتمرين الأول والثاني في الفيديوهات السابقة. إذن على بركة الله، إذن فالتمرين الثالث من الامتحان الجهوي هو الذي ترونه أمامكم، فهو منقط على 4 نقاط. إذن ويتضمن سؤالين. إذن أولا سأتلو عليكم التمرين لتكون UN متتالية هندسية أساسها Q يساوي 2، بحيث U3 يساوي 64. إذن السؤال الأول ألف، بين أن U0 يساوي 8. السؤال الأول باء، احسب U6. السؤال الأخير والسؤال الثاني أثبت أن المجموع U0 زائد U1 زائد 3 نقاط U5 يساوي 504. يعني 3 نقاط يعني زائد U2 زائد U3 إلى آخره حتى نصل إلى U5. إذن فكما سبق لي أن أشرت إليه في الفيديوهات السابقة، فلقد تم يعني تعميم اللغة الفرنسية أو المسالك الدولية في بعض الجهات، لذلك حبذت أن أقوم بترجمة التمرين للغة الفرنسية أيضا لكي يستفيد جميع التلاميذ من التصحيح. إذن سأتلو عليكم التمرين soit UN une suite géométrique de raisons qui est égale à 2 telle que U3 est égal à 64. La question 1A montrer que U0 est égal à 8. La question 1B calculer U6. La dernière question établir que U0 plus U1 plus le pointillé U5 est égal à 504. إذا نمر للتصحيح، إذا لتصحيح التمرين، إذا الحل. إذا سنبدأ بالسؤال الأول ألف، إذا 1A. إذا لنبين أن U0 تساوي 8. إذا montrons que U0 est égal à 8. إذا الإجابة على هذا السؤال لابد يعني بالنسبة للتلميذ أنه يكون ضابط، يعني واحد التذكير اللي غنشير ليه الآن يعني حالا. إذا فتذكير un rappel. إذا si UN est une suite géométrique, alors UN est égal à U0 fois Q à la puissance n pour toute n supérieur ou égal à 1 avec Q c'est la raison du UN. إذا هنا سأترجم يعني هذا التذكير باللغة العربية. إذا كانت UN متتالية هندسية فإن دائما UN الحد العام UN تساوي U0 في Q أس N مهما يكون N من N و N أكبر من يساوي 1، بحيث أن Q هو أساس المتتالية. إذا هذه علاقة عامة نحاول باش نطبقوها بالنسبة للحالة الخاصة باش نحسبوا U0. إذا ماذا تلاحظون؟ بالنسبة للمعطيات أعطونا U3 مفهوم. إذا هذه العلاقة العامة اللي فيها N نحاول نطبقها بالنسبة ل N كتساوي 3. إذا لدينا U3 يساوي 64. هذو هما المعطيات اللي عندنا. إي Q تساوي 2، الأساس Q كيساوي 2. إذا ألوغ U3 تلاحظوا معايا بأن إلى درنا في بلاصة N 3 U3 هذه العلاقة تصبح ماذا؟ U3 تساوي U0 هذه بقات بلاصتها في 2 حيث Q تساوي 2 في أس. إذا في 2 أس 3 مفهوم، لأن N كتساوي 3. إذا شونجينا هذه خصها تشونجا، بدلنا هذه خصها تبدل. دونك إذا تلاحظوا معايا، إذا حنا المجهول بالنسبة لنا اللي كنقلبوا عليه هو U0. إذا U0 كم تساوي؟ بحال المعادلة من الدرجة الأولى، أن هنا 2 أس 3 تساوي 8. هنا واحد الخطأ اللي خصكم تنتبهوا ليه، لأن الأغلبية ديال التلاميذ كيرتكبوه، يعني التلاميذ الأدبيين يرتكبون هذا الخطأ وحتى العلميين أحيانا. إذا 2 أس 3 إذا ماذا تساوي؟ ليست 6. إذا تساوي ماذا؟ 2 في 2 3 مرات، 2 في 2 في 2، إذا تعطي 8. أو يمكن استعمال آلة حاسبة.
هنا الأغلبية التلاميذ كيديروا هنا 6، 2 أس 3 كيدير بلاصتها هي 6، هذا خطأ. إذا أو صفر تلاحظ بأن أو صفر إذا كم تساوي فقط أو 3. ناخذ أو 3 ونقسموها على 8. إذا أو 3 على 8. إذا لدينا المعطيات أو 3 قيمتها 64، نعوضها بقيمتها نقسم على 8 نحصل على 8. إذا هذا هو الجواب ديال السؤال الأول ألف. إذا نمر للإجابة على السؤال باء. 1 بي. إذا احسب أو 6 كالكيلون أو 6. دائما ننطلق من العلاقة العامة، العلاقة ديال الحد العام للمتتالية اللي كتسمى حد عام للمتتالية هندسية، التيرم جينيرال. اون سي كو يو ان، العلاقة اللي شفناها سابقا يو صفر في كيو اس ان. هنا نطبق العلاقة بالنسبة ل n كتساوي ماذا؟ 6. الوغ إذا يو 6، إذا هنا n كتلاحظ بأن n هاد n هادي بالأحمر إذا وضعنا في بلاصتها 6. إذا فين ما شفنا كاع هاد اللون هاد لا كولور حمراء خصنا نديرو في بلاصتها 6. إذا يو 6 تساوي كم؟ يو صفر في 2 أس 6، لأن كي تساوي لأن الأساس ديال المتتالية هو 2. إذا تساوي كم؟ إذا يو 6 تساوي 8 في ماذا؟ 2 أس 6، إذا هي 64، يعني 2 في 2 6 مرات. إذا وبالتالي بعد الحساب نحصل على 512. هذاك هو الجواب ديال السؤال. إذا نمر للإجابة على السؤال الثاني. إيطابليغ أثبت أن إذا قيمة المجموع، هذا المجموع الذي ترونه أمامكم هو 504. إيطابليغ هي أثبت. إذا عاوتاني هنايا غادي نحتاجو واحد لو غابيل، واحد التذكير. هذاك التذكير غنذكركم بماذا؟ بحساب مجموع حدود متتابعة لمتتالية هندسية، يعني la somme des termes consécutifs d'une suite géométrique. إذا هنا الخاصية CEN est une suite géométrique de raison Q. Alors UP plus UP plus 1 plus UN تتساوي ماذا؟ UP عامل لواحد ناقص Q أس N ناقص P زائد 1 على 1 ناقص Q. إذا هنا تلاحظ أنا نشرح لكم الخاصية. إذا أي مجموع يكتب على هذا الشكل اش كنديرو هنا الحد الأول باش بدينا. إذا هو UP، وكنفتحو هنا القوس كنديرو هنا واحد الكسر. إذا الكسر إذا واحد، إذا هذه علاقة دائما هاد واحد ديما كتبقى ثابتة، ديما كاينة في العلاقة. واحد ناقص إذا ماذا؟ كي الأساس أس إن، كنركزو على هذا العدد الأخير، ناقص العدد الأول، هذا كيتسمى المدل. مدل الحد الأخير هو إن، ناقص مدل الحد الأول هو اللي هو بي، وكنضيفو واحد، لأن هاد إن ناقص بي زائد واحد كتسمى عدد الحدود. يعني شحال عندك هنا من عدد اللي مكتوب هنا من حد، مفهوم؟ على واحد ناقص كي بوغ توت ان أكبر من يساوي بي، بالنسبة مهما تكون ان أكبر من يساوي بي. إذا إلا طبقنا عاوتاني هذه العلاقة بالنسبة لهذه الحالة الخاصة، هذه علاقة عامة نطبقها بالنسبة لهذه الحالة الخاصة. إذا هنا غنركز، نلاحظ بأن يو بي في هذه الحالة هي يو صفر، لاحظنا معي جيدا، وهنا القيمة ديال بي، هذا العدد هنا بي هو صفر. إلا قارنتو هذه مع هذه، هنا يو حبسنا هنا في يو 5، هنا حبسنا في يو ان. إذا نطبق هذه العلاقة العامة على الحالة الخاصة اللي طرحت لنا في التمرين. إذا فنحصل على أن يو صفر زائد يو 1 زائد يو 5 تساوي ماذا؟ تساوي يو صفر الحد الأول كما هو هنا، عامل لماذا؟ لواحد، إذا واحد ناقص إذا كي أس ماذا؟ أس إن ناقص بي زائد واحد، أس إن ناقص بي زائد واحد. إذا في هذه الحالة أس ماذا؟ أس 5 ناقص صفر، دائما العدد الأخير ناقص العدد الأول هنا زائد واحد على واحد ناقص كي. وحسب ما سبق لدينا في المعطيات أو صفر يساوي 8 والأساس كي يساوي 2. إذا دو دونك ومنه أو صفر زائد أو 1 زائد إذا 3 نقاط زائد أو 5 تساوي كم؟ تساوي 8. إذا نعوض أو صفر بقيمتها هي 8 عامل لواحد ناقص إذا الأساس كي لا غيزون كي هو 2، إذا 2 أس 6 5 ناقص صفر، إذا هي 5 زائد 1 هي 6 على 1 ناقص 2.
إذا 1 ناقص، إذا 2 أس 6 كم تساوي؟ 2 أس 6 تساوي 2 في 2 6 مرات، إذا تساوي 64، أو يمكنكم استعمال آلة حاسبة. إذا 1 ناقص 64 تساوي ناقص 63، 1 ناقص 2 تساوي ناقص 1. مفهوم؟ إذا ناقص مع ناقص يختزل وتبقى، إذا غتبقى لكم هنا 8 في 63، إذا 8 في 63 تساوي 504، وهذا هو المطلوب منا. إذا شكرا على حسن انتباهكم أعزائي التلاميذ، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا التصحيح، وموعدنا إن شاء الله مع حصة أخرى إن شاء الله من أجل استكمال ما تبقى من هذا الامتحان الجهوي. كما أدعوكم دائما إلى طرح أسئلتكم في التعليق أسفل الفيديو، وسيتم الإجابة عليها إن شاء الله في أقرب وقت ممكن. وكما سأترك لكم إن شاء الله رابط موضوع الامتحان في صندوق الوصف. إلى اللقاء.